عطاونا ورقة نجمعوها. ملي مشينا للبنكه بدينا نجمعوا في الوراق. ملي جينا دابا قالنا الدار حيدوها من ال système. اي واش المعمول؟ عطوني في الشطر الثاني، قال لك لا، ردوا لي فلوسي. لا، يلا خلصي 120 اخرى. علاش الدار دابا غيتحيدات من ال système ونعطيكم 120 وتردوها لي في ال système؟ علاش؟ هذا منكر ولا شنو هو؟ الدار تباعت للسعودي، immeuble تباع للسعودي، والناس وحنا المغاربة نمشيو نموتوا. علاش؟ هذوك الفلوس حنا حافرينهم، جايبينهم من حفره. يلا ماشي معقول هذا. دابا راه 3 سنين، هذا راه هو الرابع باش دافع. الاخت ديالي خايده appartement ديالها هنا في فضاءات السعاده، وداروا معاها الوقت ديالها باش تجي. عيطوا ليها، جات من الطاليان باش تاخذ ال appartement ديالها. مني جينا دخلنا قالوا لها تعطلتي، حيدات من ال système، الا بغيتيها ترجع لك الدار ديالك خصك تخلصي 6000 درهم، ومني تخلصي 6000 درهم ما تفوتيش الشهر، الا فتي شهر غتخلصي مليون و40. وقلنا لها حنا لا بغينا فلوسنا، قال لك لا بغيتوا فلوسكم غادي يحيدوا لكم 5 المليون ونص من الدار، غادي يعطوك 2 المليون ونص ويحيدوا لكم 5 المليون ونص. ودابا مني عاود جينا عندهم دابا قال لك l'accord جا في شهر 2. وعيطنا ما عيط، قلت له علاش ما عيطوش لينا؟ قال لك ما كاينش، انت اللي خصك تجي تحضر. ومني دابا قال لك جيتي غادي تسنى تنعاودوا لك l'accord واحد اخر، وعاود رجع ونشوفوا المدير اش غادي يقول، ولكن قال لك خصك تخلص 6000 درهم. وهاد الدريه منين غتجيب 6000 درهم؟ منين؟ هي دابا حتى فلوسها ما بغاو يعطيوهم لها. انا واحد الانسانة مقيمة من الجالية المغربية طبعا. جيت خديت واحد ال appartement في فضاءات سعاده، قالوا لي على عامين غتاخدي الدار. دابا هذه مده ديال 4 سنين وانا دافعه لهم، يعني ما بقاش ليهم بزاف باش ناخذ الدار. كنا با كيتصلوا بيا وكيجيبوني، كنقطع طيارة كل مره، ثلاثة المرات في العام كنزل، ما كيديروا معايا حتى شي حل. دابا قالوا لي الدار ديالك ما بقاتش، ت annulات، خرجت من ال système، لان l'immeuble اللي واخده فيه انا خداه سعودي. donc دابا قالوا لي الا بغيتي تاخدي دار اخرى غتخلصي 600 اورو، 120 الف ريال، باش ترجع لك دار ويشوفوا هما فين غاديين. وانا ماشي معقول باش كل عام غنجي وما داروا معايا حتى شي حل. انا بغيت حل دابا، شنو هو الحل؟ كنطلب من الناس المسؤولين يشوفوا لينا شي حل. ما عطاوني، هما ما كيعطوكش حتى شي حل، ما كيعطيو لك، تيسدوا عليك البيبان كلهم. اي كلمة قلتي لهم تيقول لك ما عندنا ما نديروا لك.